حكايتي مع البحر ما تنحملوش. قال لي ولادي جوج وباه، مشى راجلي وولدي غرقوا، تنقلب 12 يوم وانا تنقلب. بعد 12 يوم خرج فؤاد مرزق، وما يجيوني الجدرمي ديال فؤاد مرزق، قالوا لي راه راجلك ميت في عين الشق، يلا معنا يلا معنا تعاودي لينا كيفاش دوزتي حياتك معاه، وشكون كيتخاصم معاه، وشكون اللي عنده شي حاجة بينو وبينو شي حاجة. رحت غيبت، داوني خوتي والناس هزوني، بقاو تيسولو فيا، قلت لهم انا تزوجت معاه من 13 عام وهو عنده 20 عام، ما عمرنا عندنا شي مشكل. وما يديوني لعين الشق، شفتو بحال ناعس 12 يوم ديال البحر، بحال ناعس، حوايجو كلشي باقي لابسهم، والسوارت والخيط ديال الرادار محزم بيه، والنمرة الباركو رابطة على رجليه، وواحد 700 متر ديال الحبل رابطة في يدي، كان باغي يعتق ولدو بيها. جيت في حالاتي صافي، مبقيتش عقلت 4 شهور ما بقيت دويت. تيعاودوا لي قالك على 20 يوم عاد لقاو الدري لقى شي باكو وجابو. بقيت هي مريضة، تمشى لي الولد الثاني عاوتاني شرا فلوكا خزنا عليا، تيخرج للبحر، تنقول له وليدي فيك ريحة البحر، تيقول لي لا، بقى تنبيعو نشري في الحوت، بقى تنبيعو نشري في الحوت. هذاك النهار معطى الدراري الفلوكا خرجوا بها وغلوا لي الشبك هنا في سيدي عبد الرحمن، مشي يجيبهم ما تنجا. الناس من 9 الصباح ما قدروش يقولوها ليا حتى الليل، مشاو قالوها لمي، جات امي مسكينه تجري، خرجت عريانه صافي، فقدت الشعور وخرجت عريانه. دابا ما تنحملش البحر انا، الدريه العزاز عليا. طيب صافي بقى عندي ولد واحد تنحمد الله ونشكرو به، والبنيات مجوجين، تنطلب الله يعاود ليا بهذاك الولد اللي بقى ليا. أعز حاجة عندك في الدنيا خير من كل شيء العالم كله هي الكبدة ديالتك، ما تفكريش. ما عندي لا عيد لا عواشر لا والو، ديما تنبكي وديما تنتفكر. دابا تنتعذب، تنمشي للمارشي مع 3 الليل، تنتسوق خضيره وتنجي نترزق الله مع الناس، هذا يحن عليك، هذا يدي ليك، هذا يتعاون معاك، هذا ينيرفيك تبكي، هذا تعايريه، هذا، وحنا غاديين مع الوقت هي هذيك تيحر الله. ما يمكنش لك ما تفكرش، راه شي يمشي شي لا ربيتي ومشى عليك راه غادي يبقى فيك، حسب لك الكبده ديالتك. واحد زايد 66 وواحد زايد 69، وباهم 10 زينة، جوجنا صغار، ما عمرني تغيرت انا وياه. انا عندي 13 عام في 63 وهو عنده 20 عام، ولدت الدريه في 64، البكرة راه قدي قدا، راه عندها دابا 40 عام. والحمد لله الحمد لله بقى لي هذا الولد دابا اللي عنده 20 عام، نحمد به الله ونشكره، تنطلب الله يكون خير. دابا تنخاف على ولدي بزاف، الا خرجت تنبقى فايقه، الا كما زهق من قدامي تتبقى قلبي معلق معاه. لا تعطل في الليل نخرج واخا في 3 الليل عريانه نقلب عليه، واخا يبقى معطل في الخدمة خصني ما نرتاحش تنشوف. دابا واخا تنتعذب شوية الحمد لله، تنقول استغفرت الله وتيبت الله، حيت عصيت الله في الاول ملي مات ليا ولدي وراجلي، عصيت الله وجهلت ومشى ليا العزيز الثاني. دابا تنطلب الله يغفر ليا ويسمح ليا على داكشي اللي درت في ولدي وراجلي، حيت جهلت انا وبناتي. بغيت نلوح راسي من السطاح، خرجت عريانه، نتفت شعري وانا لابسه البيض وجهلت، وتنقول شي حاجة اللي ما كاينش، فقدت الشعور. واني دابا تنطلب الله ملي مشى ليا ولدي الثاني، تنطلب الله يغفر ليا ويسمح ليا ويصلح ليا داك الوليد اللي بقى ليا. ما خصنيش نبقى. ندير شي هبال وشي حاجة، حيت 10 سنين وانا شاده طريق الروض، تنمشي نشوف نزور وتنبقى نغوت عليهم ونبقى نتخيلهم في الروضه، وبين لي الله بزاف العلامات. نهار مشيت تنعرفهم، حيت ولدي بحال هنا وباه بحال ديك الصخرة ليه، حيت بينو وبينو 20 يوم، وتلفوا عليا، هما حدايا وانا تندور بحال مشيت من هنا لديك البلاصة منين جابتني الدريه. وبالشعيب وبالشعيب وعلى واحد داك الحفار، قلت ليه عافاك اخويا وريني ولدي وراجلي، حيت ولدي الاخر ما خرجش من البحر، باقا ما محيداش من الحالة المدنيه، 10 سنين دابا وما محيداش. قال لي ها ولدك، وهي تخرج ليا لرنب قنيه بيضة خرجت ليا من حدا القبر ديالو. قال لي صافي تنحس بقلبي بحال نزلت عليه شي حجره. عاود مشيت نزور راجلي وهو يخرج لي داك النحل الصفر، صافي تنحس بالله بين رحمني شوية في قلبي. عاود مشيت الجمعة الاخرى نزل عليا الله، عاود ملي دخلت للروضه داكشي اللي تندير هو اللي عاود درت، نزل عليا الله قاده من عنده الشمس والحرارة، ونزلت عليا قاده من عنده ديال الشتاء وانا لابسه الكحل، كما تندير هكا تنسرد، كما تندير هكا تنسرد، يا ربي تسمح ليا، وتنطلب الله وتنطلب الله وتنطلب الله. تجيت مرت فيها شحال وانا تخنقت ديك الرعده وديك الشتا، سردت كلي وحمدت الله وشكرت. عاود مشيت الجمعة الاخرى زرتهم وخرجت صليت في الجامع، وتنقول يا ربي تنزل عليهم الرحمة، كل ما نرضعوا كل ما هزيت في ظهري وكل ما توجعت عليهم يكون لهم جنة، وبحال اللي هزني ولاحني شركت لي الجلابه من هنا. الحمد لله شكرت. ما عندي ما غندير، واحد القسميه هي. شفت التصاور ديالو بالدوخ، دابا تندخل قدامي تنصلي تنهز عيني بحال راجلي باقي حي. الحمد لله حيت الجهل حرام، الحمد لله. تنطلب الله ونصلي ونطلب لهم الرحمة.